بالكو يا النواب، سواء الجدد ولا القدم، بالكو تدوروا في marché ولا في حومتي ولا شي واحد يقول لنا انتخبونا وعاونونا وحنا ماشي كيما الاخرين وهذوك ماشي كيما الاخرين. غير نساوها، surtout انا غير نساوها. ورحمة الله وبركاته، تحية وتقدير. 3 ملايين و600 ألف تاع المتقاعدين. حنا دوك نهضروا مع السيد المدير العام اليوم، انا حبطنا كاع نهضروا مع السيد المدير العام. دوك نتوما ما تكتبوش من تحت واش راح تزيدوا، واش ما راح تزيدوا، ولا حبيتوا تضربونا بلوحه تاع 2025. حنا غير 2025 اللي ندوها، 2025، غير 2025 اللي ندوها بها بال rappel، من حبه حبه، من كرهه كرهه. parce que علاه؟ حقنا حقنا. الناس تعبت، الناس خدمت، الناس سفرات، الناس ماشي غير الناس ماتت رحمهم الله. كاين الناس كانوا يستناو زيادة وماتوا رحمهم الله، وانتم ما لقيتوش كاع واش تحقروا les retraités. Les retraités راهم يستناو، راهم يستناو في الحقوق تاعهم، وانتم ما حبيتش تهضروا كاع على 2025، ما حبيتش تهضروا كاع على 2025. راكم تهضروا باللي زيادة في مي وخلاص، اللي يجي يطلع زيادة في مي وخلاص. كيما واحد النائبه طلع، نشكرك يا سيدي الوزير كي هضرت على les retraités. علاه هو اللي هضر على les retraités؟ Normalement انت تهضر على les retraités تقولي له 2025 وقتاش تعطوهم لهم. يا الباردين، ما كان والو. وهي جاية انتخابات le 2 juillet، يا بالك واحد يدور من جهتنا ولا يقول لنا عاونونا. كي تو كيما راح يجوا ما كان والو، راكم تحوسوا غير على الدراهم. مجلس امه 10 ملايين وانتم ديتوا 5 ملايين وما تهضروش على الشعب. ماشي حرام عليكم تدوا دراهم الحرام؟ كاش واحد خرج directement ودار طالب للرئيس، جيت نشوف الرئيس ولا كيفاش 2025 الحقوق تاعهم، ما كاش. كاش واحد راجل ونص طلع من الحزاب، طلع للرئيس وقال له يا ودي كدا من، الا مرة ونص لويزا حنون، الا مرة ونص لويزا حنون لحد الان الدقيقة هذه، الا لويزا حنون اللي طلعت للرئيس وقالت له الرئيس ما هذه المتقاعدين وكذا وكذا وكذا. راحت الباردين قالوا انتم تطلعوا انتم. وانت يا هذاك اللي ترشحت مع الرئيس هذاك، انا نسى، تاع le PPS وتاع حماس، يا كنتو كيف كيف، عندكم les retraités موراكم، كاش ما هضرتوا عليهم؟ كاش ما هضرتوا على les retraités وقلتوا نديروا demande نطلعوا للرئيس، نديروا طالب نطلعوا للرئيس، نشوفوا حالة المتقاعدين؟ والو، واحد ما يهضر على المتقاعدين الا مرة ونص اللي طلعت. راه نحوسوا على راجل ونص، ما كاش راجل ونص، ما كاش راجل ونص من الحزاب ولا من النواب ولا من مجلس امه ولا اللي يطلع على الرئيس يقولوا كيفاش القضية تاعهم تاع 2025 وكذا وكذا، وما عطاونهم والو وما بينوا لهمش la position 100%. او اللي يهضر يقول في مي كان زياده، في مي كان زياده. انا راني نطلب عندك انا باش تعطيني 2% ولا 10% ولا ماشي نطلب عندك. راكو كل حاجة زدتوا لها، كل حاجة زدتوا لها. روحوا تشوفوا les retraités واش راهم يعانيوا. روحوا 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 بعثوا الصحافة ويروحوا يدوروا في الجناين، يدوروا وين يدوروا المتقاعدين وشوفوا واش يحكي لكم المتقاعدين. راهم يسوفريو، راه كل حاجة غالية. تلحق انا متقاعد 320 الف تاع دواء ما يترمبوساوش. واحد شرا الدواء 400 و 6000 وسبع دورو ما يترمبوسا. هذه مليحة سيد الوزير العام للضمان الاجتماعي؟ سيدي يدي 2.5 ملايين يشري الدواء ب 400 و 6000 ولا 7000 ما يترمبوساش، وانا 320 الف ما يترمبوساش. Normalement المتقاعدين ديروا فوق راسكم، اللي خدموا تعبوا على البلاد واللي مات مات واللي تنحرق تنحرق. كاع المتقاعدين على مستوى الوطني، تاع الجيش، تاع الدرك، الشرطه، الحمايه، la douane، les médecins، les ingénieurs، الشيوخه اللي ماتوا الله يرحمهم، اليوم قاعدين كاع المتقاعدين كاع يسوفريو، كاع يحوسوا على الزيادة تاعهم. كاع حكرتونا، والله حكرتونا بكل صراحه، والله غير حكرتونا حكرتونا. انا عمري ما شفت تعليمه. على كل حال التعليمه جات تاع الرئيس الجمهوريه، جات التعليمات جات في نوفمبر، الله اعلم في نوفمبر. عمري ما شفت تعليمه تجي في نوفمبر ويقول لك في مي. التعليمه تاع رحمه الله سي بوتفليقه رحمه الله كانت يعطي تعليمه في mai ولا جوان، نخلصوا حقنا normal عادي. سما انت عطاك تعليمه ودير فينا سكارة، نقعدوا 6 شهور مش عارف شحال باش نخرجوا. وواحد ما هدر على المتقاعدين، سواء مسؤولين، ما كان حتى واحد. نهار طلعت لويزا هضرت، بدات تمشي الحاله. حنا c'est normal، حنا les retraités، les commentaires ونهضروا ونديروا فيديو، ما نحبسوش، parce que كون صبنا حنا رجال ونص اللي يهضروا علينا ما نهضروش. كون صبنا رجال تاع رجال ونص اللي يهضروا على المتقاعدين، حنا ما نهضروش. على نهضروا؟ الحزاب ما هم حزاب، النواب ما هم نواب، ما كان والو. يقول لك الاتحاد العام لعمال الجزائر خضرة فوق طعام، خضرة فوق طعام، الفيدرالية خضرة فوق، ما كان حتى واحد يهضر على المتقاعدين. بالكم بالكم يا النواب، سوا جدد ولا القدم، بالكم تدوروا في marché ولا في حومتي ولا شي واحد يقول لنا انتخبونا وعاونونا وحنا ماشي كيما الاخرين وهذوك ماشي كيما الاخرين. غير نساوها، surtout انا غير نساوها. وانا نقولها لكم والله، انا رايي انا، ماشي رايك شي واحد. والله يا لويزا حنون لو كان يعني ترشح روحها هي، ماشي اللي موراها هي، والله غير ننتخبها، parce que عندها شخصيه. طلعت طلعت، واللي يحبها يحبها واللي يكرهها يكرهها. انا نقول لك عندها شخصية وطلعت وهضرت مع الرئيس. ورولي كاش راجل ونص من الحزاب ولا من النواب ولا من مجلس الامة ولا من الاتحاد العام لعمال الجزائر طلع للرئيس وشرح له هذا التمسخير هذا تاع les retraités كيفاش ما خلصوش. واحد ما طلع هنا باش تعرف باللي لويزا حنون عندها شخصيه. نعم، وروا لي راجل ونص، هاي وروا لي راجل ونص من الحزاب ولا من النواب اللي طلع. هاي وروا لي، هاي وروا لي. ما كاش اللي يطلع هنا. تبين لك ما كاش رجال يطلع يهضروا على les retraités. Les retraités انا نهضر عليهم اليوم وغدوه، اليوم وغدوه، كاع على مستوى الوطنيه. انا قلت لكم، سواء جيش، سواء درك، سواء شرطي، سواء حمايه، سواء médecin، سواء استاذ، سواء mécanicien، سواء شوفور في l'ARSTIA، عساس الغابه، كاع نهضروا عليهم. كاع رانا محقورين في شكاره واحده، parce que على كل حاجة زادت وانتم حنزيدوا لنا 4 دور. كل حاجة زادت، كل حاجة زادت. السيد رئيس الجمهوريه، قائد الاعلى للقوات المسلحه، شريت الدوانه ب 320 الف دورو ما ترمبوصا، وصاحبي شرا 406 الاف ولا 7000 دورو ما يترمبوصا. ومن بعد زيدونا 4 دورو، زيدونا تحقرونا 4 دورو طاطونا وبالدراع، وما عارف واش راح يتمدوا. ما على بالناش دوك الساعة هذه، ما على بالناش كاع راح يزيدوا. هم les retraités هم كيما غير كيما ماتوا، هم غير يموتوا رحمهم الله. اعطونا حقنا، اعطونا حقنا باسم القانون. واش قال القانون؟ اعطونا. قال القانون 5%، تعطونا 5%. ما تحقروناش، ما تحقروناش، اعطونا حقنا من الاول للاخر، من 2025 حتى 2026. بصح c'est normal، انا نقولها ونعاودها، كون كاين رجال من الحزاب ولا من ال syndicat ولا من النواب اللي يطلعوا للرئيس يهضروا، يطلعوا يهضروا له، كون دينا حقنا. الا مرا ونص، c'est bien لويزا حنون، والاخرين كاع باردين، كاع الخضرة فوق الطعام. وغدوه تجي تقول لهم le 2، le 2، le 2، الهضرة le 2، le 2 juillet، ومن بعد يقولوا انتخبونا ولا عاونونا ولا، ومن بعد حكوا لنا، جيبوا لنا حكايه. حنا ماشي كيما الاخرين، كاع كيف كيف، كاع خضرة فوق الطعام. نتوما تحوسوا على الدراهم والمال، بصح الله لا تربحكم.